إِذَا
لنفد البحر قبل أن
بصوتك. اللهم والشمس بارك الله في صوتك. الله يفتح عليك. أستاذ الكريم. جميل. حياك الله. بارك الله في صوتك. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بارك الله فيك. الله يفتح عليك. ما شاء الله. حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث
بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. الله يفتح عليك. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله الله أحسنت. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ما شاء الله. الله بارك الله. ومن كفر فإن الله غني حميد بارك الله. الله يفتح عليك. أستاذ الكريم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله الله يفتح عليك. بالله إن الشرك لظلم عظيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر الله بارك الله في صوتك. حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله
ومن
خردل
بسم الله الرحمن الرحيم إذا وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت بارك الله في صوتك الله وزدنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم
إذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
وما هم عنها والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله ما شاء الله بارك الله. والتين والزيتون حياك الله بارك الله في صوتك. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر
أحسنت يا شيخ. خلق